شنو؟ خلينا نشوف. هاي. بعد حتى نعطيك. ما في. زين. شوفنا. شوي اخذ نفسك بس. This. ها؟ يا اما separation اسوي لها، يا اما اريد اطق هذا اصلا اني شوي بس افصله. فتح فتح، انا ما اطق بس رخي نفسك. خلينا نشتغل ونشوف. فتحي ايه شنو؟ فتحي لي حبيبي بس شوي. لا شنو انت؟ هذا ما تشوفين هو ال root الثاني. اي mesial distal. الاشكال كله بهذا. الاشكال كله بهذا تشوفينه؟ هذا اللي mesial؟ من ال mesial، لا دنقلي شوي بس خلينا نشوف عندي شوي. الاشكال كله بهذا تشوفينه؟ هاي كلاس صار لي. مو قلت لك دكتور؟ هي قوي بس انا اشوف. ساعة وذبين قطعة.